متتبعي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في فيديو جديد اليوم إن شاء الله on va voir quelques règles de lecture، بعض قواعد القراءة. ça s'appelle la phonétique، علم الصوتيات. دونك الحروف كيفاش كنطقهم، مخارج الحروف. bien donc نبداو إن شاء الله. donc la langue française comporte 26 lettres. اللغة الفرنسية تضم 26 حرفا. هاد الحروف مقسمين إلى les voyelles et les consonnes. les voyelles et les consonnes. les voyelles هما الحركات. ضروري هاد الحركات كنضيفوهم للصامت باش يتحرك، كنحركوه. مثلا في العربية كنقولوا الحرف الدال، حرف الدال ملي كنعزلوه كنقولوا الدال. ولكن الا درتو في كلمه مثلا كنقولوا دابة، ما نقولش دالبة، يعني كيكون عنده واحد الصوت. دا، دو، دي، د. هاد كيتسموا حركات، فتحه، نصبه، كسره، جره، المد. هاد كيتسمى حركات. عندنا ستة لي فويال، ستة: ا، او، اي، Y, E, U. مثلا نشدو هاد الحرف بي، إلا زدتو اش غيولي با، كتسمى سيلاب. بو، بي، بي، ب، بو. يعني بي هو صامت، ولكن إلا زدتو هاد الحركات كيولي متحرك، متحرك. بيان، لي فويال قلنا هما ستة. دابا غنشوفو لي كونسون، الصوامت، هما دوك اللي بقاو. عندك بقاو لينا 20: بي سي دي اف جي اش جي كا ال ام ان بي كيو ار اس تي في دبليو اكس زد. بقاو لينا 20. بيان، دابا خصنا نفرقو بين الحرف والصوت. بي او دي سي ا، هادو حروف، هادو حروف. ولكن الا درتهم في كلمه وجمعتهم مع حرف اخر، كيبقى عندهم واحد الصوت. وهذا بي، الحرف بي، ولكن الصوت كيتسمى ب، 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 ا، د، اد، اف، بيا ف، ب، د. الصوت كيكون مكتوب بين معقوفتين. هذه كتسمى الكتابة الصوتية للحرف، الكتابة الصوتية للحرف. بيان، دابا غنشوفو لي فويال. خاص تفرق بين هاد لي فويال، هما حركات، و لي زوتر فويال. مثلا نعطيك مثال، هادي حركات، هادي لا فويال او، لا فويال او. الا درتها في كلمات كيولي عندها ثلاثه الاصوات، ثلاثه اصوات. اش كطلع لنا؟ شوف هاد دوماه، بير، تي. شنو هو الحرف كيتعاود؟ عندك او، وزافي او، وزافي او، ولكن النطق كيختلف. هنا دوماه كنرمزو ليها مقلوبه، دوماه. cheval, requin, le matin, je. demain. هذه père كتكون مفتوحة، père، mère، terre. دونك هذه مسدودة كتسمى fermée. تي، télé. j'ai mangé هكذا. نفس الشيء اسمها ا، هذه ا مسدودة قصيرة، هذه ا طويلة مفتوحة. بلا، plat. هذه pâte، une pâte، un mât. bien. هذه او كتنطق او، un dos. u، u، dur. ou، pou. اتونسيون، هادشي بين معقوفتين راه ماشي الحرف، ماشي الحركة. هذا كتسمى الكتابة الصوتية ديالو، كتابة صوتية. ب، ب. كنقول مثلا بنو، lieu تقرا ان. matin، un matin، matin. bon، on ترمز ليها هكا. مي اي طويله بحال هادي، بحال ديال بير. مي بو، هاد او ا يو كتقرا او
بحال هذه بحال ضو ضو. دونك on a aussi main. Donc un, lundi, main, matin, هذوك تقرا كلشي un. Lien, lien. عندك ي عندك lien. Lion, lion. عندك parfum, parfum. كاين بزاف دوك كاينين 16. عندنا 16 فويال 16. دابا غنمشيو هادو جاو الوسط، ما هم فويال، ما هم حركات، ما هم صوامت، جاو اميشمع الوسط. ي وي او نقولو في payer. عندك i paille hier oui nuit suis puis. هنا عندك oiseau coin quoi. شوفوا دابا غنشوفوا لي كونسون هما اللي بقاو. لي كونسون هما سي دي اف جي اش. هما شحال بقاو لينا؟ بقاو لينا 20. بقاو لينا 20. بقاو لينا 20. دابا حنا غنشوفوا المشكل فاش عندنا مشكل في السي، في الجي، في كا بحاش كتنطق، الحروف اللي كيتنطقوا، الحروف اللي كيتنطقوش في اخر الكلمه. دونك عندنا دي بتي بروبليم. دابا نشوف هاد لافراز. مثلا nous allons changer nos places dans le grand café. إلا بغيت نقرا قراءة سليمة شغنقول nous allons. يعني هنا علاش هاد اس اصلا هي ما كتنطقش وتنطقت بدل ما تنطق س تنطقت ليا ز. يعني كاينه قاعده nous allons هنا ما تنطقتش. علاش؟ changer. علاش هاد جي تنطقت جو ما تنطقتش ج. علاش قلنا changer et non pas changer؟ علاش هاد ار ما تنطقش نو؟ علاش قلنا نو ما قلناش نص؟ ما قلناش نص. بلاص. علاش قلنا بلاص ما قلناش بلاك؟ علاش قلنا بلاص ما قلناش بلاصس؟ دون. علاش ما قلنا دونس؟ لو غران. علاش ما قلناش جغران وما نطقناش دي غروند؟ كافي. علاش قلنا كافي ما قلناش صافي؟ يعني غنشوفوا حالات ديال بعض الحروف اللي كيخلقوا لنا مشاكل. ها هما لا لتر كي بوز بروبليم سون سي كتنطق س كتنطق ك، سي كتنطق س كتنطق ك. هذا علاش درتو بينها، هذا كيتسمى الصوت ديالها. اس كتنطق س كتنطق ز. جي كتنطق ج اي ج. بي اش كتنطق ف. سي اش كتنطق ش او بيان ك. ش ك. هادو كان سي كا سي اش كولون او كتقرا ك ك. معناتها كنقولو كاميون كاكي كاو كوك كو ou bien كون. هاد كنطقو ك بيان. دابا نشوفو حالات لا لتر سي هي اللي كتمنى هنايا. لا لتر حرف سي. كادو لا لتر سي كتنطق س. متى تنطق سي س؟ متى تنطق سي س؟ دونك حالات الحرف سي ينطق س. ينطق الحرف سي س هو هذا إذا جاءت بعده جاءت بعده جاءت بعده مثال ceux-là bracelet sim calciné 5 cycliste bicyclette سين. ceux-là هذا براسلي هو دبليج، سيم قمة، كالسيني شي واحد مات كتحرقو كيرجع رماد، 5 5 سيكليست
هو اللي كيسوق الدراجة أو السيكليست كيصابينا. بيسيكليت دراجة. سين هو البجع، طائر البجع. يعني هاد سي تنطق تنطق دابا نشوفو العكس. كون سي سو برونونس كو. إلا جات قدامها أ كتقرا كاميون. جات قدامها مثال كاميون، بلاكار، كاسكاد. كاسكاد. بيان. دابا غنشوفو إلا جات قدامها أو. إلا جات قدامها كتقرا كوكو، شوكولا، كوبان. كوكو، شوكولا، كوبان. أو. لو قلنا كتنطق كو إلا كانت قدامها أو. كومان، لاكون، ركول. كاميون شاحنة، بلاكار خزانة، كاسكاد شلال، كوكو شجرة الكوكو، شوكولا كوبان صديق، كومان كمون، لاكون كنقولو ثغرات أو عثرات أو مشاكل، ركول تراجع. تنطق أيضا ك إذا جاءت في أول الكلمة أو وسط الكلمة. مثلا كلي مفتاح، كروكي قدمة، ريكلامي شكاية أو طلب، ديكتي إملاء، ديكتي إملاء. دونك ال ار تي. تنطق ك في آخر بعض الكلمات، خصهم نحفظو نعقلو عليهم. بعض الكلمات عندك ساك، ماروك، غريك، سك، بوبليك، تراك، ديagnostic. دونك بوك ساك حقيبة، ماروك مغرب، غريك إغريقي يوناني، سك جاف، بوبليك عمومي، تراك لو تراك ارتباك، ملي كتنوض قدام الناس كترتبك ما تعرف ما تقول، ديagnostic تشخيص. دونك إذا بوك كبش، كبش فداء. بيان. لو قلنا تنطق ك إذا كانت قدامها أ أو بيان أو أو بيان أو. تنطق س إذا كان قدامها أو أو بيان إي أو بيان إغريك. ساك آخر الكلمة، ساك، ماروك، غريك، سك، بوبليك، تراك، تالك، ديagnostic. دونك بو كاين عدة كلمات. بيان. دابا غنشوفو استثناءات. بلون كنقولوش بلونك، بلون، بون، فرون، فلون. بلون ابيض، بون كنقولو بنك. والبون حتى هو بحال واحد الكرسي ديال العود، كنقول بنك البودالة، بون دو توش، بون دو توش. فرون اما فرنك عملة واما صريح، كنقول احمد اي فرون. فلون هو الخاسرة، فلون باردون هو الخاسرة. شوف المثال هنا، سي قلنا إلا قدامها أ كتقرا كا، قدامها أو كتقرا كو، قدامها أو كتقرا كو. ولكن هنا اش عندي غارسون، فاساد، ديسو، روسو. اش خاصني ندير هنا؟ هنا كتقرا ليا غاركون، فاكاد، ديكو، ركو. اش خاصني ندير باش تنطق ليا س؟ واش غندير واحد 5 صغيرة. دونك فاساد، غارسون، ديسو. هادي كتسمى لا سي، كتسمى سيدي، لا سي سيدي. غارسون طفل، فاساد واجهة، ديسو محبط، روسو استقبل او الروسو. ملي كتخلص شي حاجة كيعطيك روسو، وصل. Maintenant on passe à un exercice. غادي نمشيو لواحد لابليكاسيون، واحد التمرين، واحد لونطرينمون. سي كتنطق ك، سي كتنطق س. نبداو. Mercredi, j'ai attrapé des limaces collants avec mon copain d'école. Puis nous avons joué aux cartes. Il compte toujours ses cartes avant de jouer. À l'heure du goûter, nous avons dégusté une délicieuse glace au citron et à la cerise. Nous voulions jouer dans le parc, mais dans le ciel noir, comme le cirage, des éclairs claquaient et l'orage éclatait. Je répète. Mercredi, الأربعاء, j'ai attrapé des limaces. علاش نطقت هنا سي؟
ما قدامهاش، باش نطقتها ك ما قدامهاش وما قدامهاش اي وما قدامهاش اي، قدامها ار. ميركودي. جي اترابي دي ليماس. دي ليماس بيا دي ليماك، قدامها كتقرا دي ليماس. اربعة، قبضت او حصلت على بعض الرخويات. ليماس. كولونت ماشي سولونت، كو او، رخويات اللزجه كتلصق. افيك، بعض الكلمات هاد السي كتنطق افيك. هنا فاش كاين الصعوبه ديال الفرنسي. افيك كتنطق، سون ما كتنطقش. افيك مع صديقي، كوبان نو با سوبان، تلقات مع او. ديكول صديق المدرسه. بعدها نوز افون جوي او كارت، لعبنا بالبطاقات. كارتا، كارت ماشي ساقت، كارت سي ان. Il compte toujours ses cartes. يعد دائما أوراقه. compte يعد، كنقول كونتور عداد. toujours ses cartes بطائقه. avant de jouer. à l'heure du goûter وقت الكسكروت. nous avons dégusté une délicieuse glace. la glace هي المثلجات بحال البولو. délicieuse ماشي ديليكيوز، عندك اي glace ماشي غلاك، ولكن إلا عندك غلاصون خاصني نزيدها سيدي باش ما تقرا غلاكون. au citron حامض. et à la cerise ماشي كوريز. nous voulions أردنا، دوك هذا الحامض وي، أردنا أن نلعب في البارك، هو جاردان دي جو، في حديقة الألعاب. mais dans le ciel في السماء الأسود. comme مثل كوم لو سيراج، يعني اللون ديال السماء ولا بحال السراج. السراج هو اللي كنسيرو به الصباط. سيغور، داك الكيسيري كيسمى سيغور. دي زيكلير ماشي دي زيسلير. البرق. كلاكي، كتسمع شي كيقول البرق، كنقول كيطرطق. مثلا شي باب ما شادوش مزيان ملي كيجي الريح كنقولوا لا بورت كلاك، كتقرقب. اي لوراج اكلاتي. اندلع. نشرح لكم الكلمات. عندنا ليماس رخويات، كولون كيتلصق، كوبان صديق، كارتا بطائق، كونت يعد، ديغوستي تذوق، غلاس مثلجات، ديليسيوز لذيذة، سيترون حامض، سوريز توت كرز مياه، بارك جاردان دي جو، اكلير برق، طونير رعد، كلاكي كتسمع الصوت ديالو، اكلاتي اندلع. نعطيك واحد المثال هنا، بوتي اكزرسيس. غتكمل ليا بالسي او بيان سي سي دي. ما البناء اش كنقولوا له، واش ماسون ولا ماكون؟ كنقول ان ماسون. يس اش خاصني ندير؟ خاصني ندير واحد السيدي هنا. علاش؟ الا ما درتهاش غتبقى ليا ماكون. سنتيم بيا كونتيم، كنقولوا سنتيم، يعني غندير واحد سي. ديسو احبط، الا ما درتيش غتقرا دي كيو. خاصني هنا قمه، سيم قمه الجبل. هنا كالسيني كا سي ا كا، هنا تقرا كالسيني. بعض الثقافات الا مات واحد كيحرقوه رماد، حتى كيولي رماد، كتسمى كالسيني بيان كاربونيزي بيان انسينير. فوكون الصقر، فوكون. فوسي المنجل، فوسي. دونك ما تنساوش تابونو في لاشين تو طون فرونسي افيك كريم. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله، وفي قاعده اخرى للقراءه مع الحرف جي.